احنا بالطبيعة مواصلين فقرات برنامجنا، وسعيدة جدا باستقبال نرجس زغديدي واللي هي مهندسه فضاء داخلي، وكالعادة موضوع جديد اليوم باش نحكيو على بيوت النوم، كيفاش بالطبيعة نعطيهم هكا اضافات، لمسات، حاجات جديده، خاصة واحنا بين فصل وفصل نعرفوا اللي نحب هكا شوية تغييرات، وجاينا فصل الصيف، وان شاء الله ديما اجواءنا تكون جميلة وحلوه. اهلا وسهلا، صباح الفل. صباح النور، صباح الفل السادة المشاهدين اللي يتبعوا فينا. وصباح النرجس. صباح النرجس، bien sûr. اذا نرجس، اليوم اخترنا باش نحكيو على بيوت النوم وخاصة ك les suites parentales. توا الحقيقة أكثرية الناس معناتها حتى اللي قاعدين يبنيوا يخموا في الفضاء هذايا كيفاش يكون بأحسن توظيف. مجموعة من العروسات bientôt ان شاء الله، donc فما برشا اللي باش يكمانديو بيوت النوم، يخموا عليهم كيفاش باش يكمانديهم، كيفاش باش يعمل ال décoration نتاع البيت قبل، معناتها نحكيو للعرايس الجدد والا للي باش ينقل justement، tout à fait. مجموعة اذا من الافكار اليوم باش نقدموها بالطبيعة والنصائح نرجس، وباش نشاهدوا بالطبيعة مجموعة من الصور كالعادة باش تعطينا اكثر تفاصيل على الفضاء هذا اللي هو مهم للغاية وفضاء الراحة نتاعنا يعني. بالضبط هكاك. ان شاء الله احنا نبداو اهم حاجه، شنو هما ال meubles اللي باش يتحط في البيت؟ عندنا الفرش، les deux tables de nuit، ال coiffeuse والا ال commode، والخزانه والا dressing. اهم meuble في هذا الكل اللي باش نحطوه en valeur لازم نعرفوا اللي هو الفرش وال tête de lit، معناتها شيرة راس الفرش. donc الاختيار نتاع الحيط اللي باش نحطوا فيه tête de lit راهو مهم للغايه. علاش؟ على خاطر هو كيما نقولوا l'élément principal اللي باش نخدموا عليه، que ce soit نحكيو على ال décoration، باش نحكيو توا على les tendances et cetera. donc ماذا بينا نشوفوا الحيط اللي ما فيهش لا شباك لا باب، idéalement حيط يكون نظيف فيه معناتها كيما قلنا لا شباك لا باب، والا à la limite كانت للزينة يبدا الباب على جنب. l'essentiel عندنا القياس ما يحط لنا الفرش مع les tables de nuit مش بالضيق. علاش؟ على خاطر الحيط هذاك هو اللي باش يتخدم عليه، que ce soit décoration، اي intervention باش نحطوها. ماذا بينا ما نحطوهاش مثلا بحذا خزانه، نجيو بحذا ال coiffeuse ونزينوا الحيط. ماذا بينا ال tête de lit هي اللي نحطوها en valeur. باهي، هنا باش نبداو نشوفوا au fur et à mesure bien sûr الصور. الصورة الاولى، حتى كان بيت ماهيش كبيره، ال tête de lit تنجم تعطيك l'impression نتاع الوسع. البيت الكبيره. اش معناتها؟ كيفاش هذا؟ ماذا بينا نولي وقتها كان حيط كيما حكينا ما فيهش لا شباك لا باب، ماذا بينا ال tête de lit ما تكونش حد الفرش، قياس الفرش، عرض الفرش، مثلا فرش في مترو و60 ولا مترو و80، مش tête de lit زاد فرد عرض. ماذا بينا تمشي حتى ال niveau نتاع les tables de nuit والا حتى même اكثر كان باش نعملوها du sur mesure. مثلا عندنا احنا حيط فيها 3 متر ونص وباش نطلعوا تطليع، والا حتى فما des modèles، l'avantage توا حتى les enseignes يقول لك نفس الموديل نتاعي نجم نعمل فيه شوية تغييرات personnalisées. donc مثلا انت عندك حيط فيه 3 متر ونص، تقول له نحب ال tête de lit تمشي على 3 متر ونص pour abriter اك ال meuble الكل، ومع نعملوا tout juste مع ال tête de lit هذيك ruban LED، ضوء يعطيك إضاءة مهمة برشا. يعطيك voilà، معناتها نختاروا les sources de lumière à part الضوء اللي في السقف، نختاروا d'autres sources de lumière باش يعطيك justement يحط لك en valeur الفرش نتاعك وال tête de lit هذيك. حاجة اخرى، في الصورة الاولى نشوفوا اللي حتى les tables de nuit توا ما عادش نحكيو على اك symétrie parfaite، اك التناظر اللي تعودنا به قبل. توا في les tendances نجموا نخدموا على tout ce qui est asymétrique، معناتها عدم التناظر. Exemple، نفس الموديل نتاع ال table de nuit تنجم تكون واحدة فيها عرضها 80 سنتي والاخرى فيها 40 سنتي مثلا. هي l'avantage نتاعها هي c'est une tendance، mais هذايا ça dépend انت وال personnalité، تدخل برشا في ال personnalité. يجوني كليونات يقولوا لي نحب حاجة originale، ماهيش c'est pas du déjà vu. وفما d'autres clients بالعكس ما يقبلش، يقول لك، يقول لي راني ما نحملش حاجة تكون ماهيش identique. احنا هاو كيفاش باش نوظفوه عدم التناظر اللي هو توا c'est une tendance. Exemple، عندك شيره فيها dressing والا بلاكار والا خزانه فيها بيبان ما يتحلولكش، donc وقتها يعاوننا عدم التناظر، شيره فيها 80. Certainement للمراة، على خاطر احنا ديما ال table de nuit نستحقوا اكثر، عندنا les rituels نتاعنا و les pommades و les donc. والشيره الاخرى اللي اقل باش نجموا نحلوا مثلا que ce soit باب بيت والا باب dressing et cetera. والا نجموا نشوفوا عدم التناظر هذا اللي هو c'est une tendance، نجموا نشوفوا فاش نجموا نوظفوه في الصورة الموالية زاده. كي يبدا عندنا كما قلنا espace ضيق، عندنا بيبان ما يتحلوش، نجموا carrément un autre modèle، مش نفس ال table de nuit، واحدة كبيرة واحدة صغيره، deux tables de nuit يبداو différentes، معناتها مثلا sous forme de كيما table de chevet والا table de coin تحطها. تنجم انت تعمل composition نتاع بيتك كيما تحب انت، مش كيما تلقاها exposée في les showrooms نتاع معناتها اللي يصنعوا البيوت النوم. Exemple توا l'exemple هذايا اللي هو تشوف فيه عدم التناظر، même ما عندكش بلاصة coiffeuse، عندك حيط في شباك. خلقت coiffeuse. Voilà، هذاك يعوض لك table de nuit، هوكا منها ال coiffeuse، منها عندك tout le nécessaire بقشرها بال miroir نتاعها. عندك من جنب الاخر ما تنجم عندك dressing وما تنجمش تحل باب كان تحط فك les normes standards نتاع les tables de nuit، donc تعمل juste une petite table كيما حكينا، تحل بابك على روحه، ما عندكش الضيق هذاك. ومن الشيره الاخرى تلقاها مقابل الفرش، يا اما عندك باب يا اما عندك exemple تلفزه و commode صغيره، donc تلقى الحلول. نشوفوا الصورة الموالية زاده، كي يبدا عندنا مشكلة justement مشكلة ما عندكش وين تحط table de nuit، والا فما توا برشا يخدموا sur place. Que ce soit enseignante مثلا تستحق بيرو، ما عندهاش بيت باش تنجم تعملها بيرو. ولا ساعات un plus un ولا حاجة zéro معناتها. Espace صغير، والا كي برشا يخدموا en ligne اليوم، donc فما الحل اللي هو justement كيما شفنا ال coiffeuse، نفس ال concept اللي هو ينجم table de nuit تولي بيرو ويخرج من dressing كامل. اما لازمها تكون هذه conception sur mesure باش نكونوا مستغلين حيطنا الكل بال rangement، بال décoration، ما تحسوش encombrant، mais فيه ثلاثة trois articles normalement séparés اللي هي coiffeuse، table de nuit، bureau، ونزيدوها dressing. هذا الكل موجود فرد espace، اما كي تغزر له ما تراهش encombrant بالكل ويقضي الحاجيات en même temps. راهو فما حاجة مهمة برشا اللي هو تشوف l'éclairage. الاضاءه مهمة. برشا الاضاءة اللي باش تكون fonctionnelle وتحلي l'espace وتعطيك ال valeur لل espace. نشوفوا زاد l'exemple الموالي في الصورة الموالية اللي هي كيف كيف فما توا قبل كنا نحكيو coiffeuse، توا برشا يمشيو tendance يحبوا يا اما chiffonnière يا اما commode اللي هي كلها قجرات. نجموا نعملوا combinaison، تختار meuble راهو ينجم يكون فيه partie كيما نقولوا باش تنجم انت تقعد بالبوف نتاعها et cetera، اما عندكش espace كبير، تبدا فما كيما ال rallonge اللي هي تستعملها au besoin ال coiffeuse، ال pouf تدخل encastrée، تحطها في البلاصة اللي تحب عليها selon. الاضاءة ولا بحذا. دورها. الفكرة تدورها يسرح حلوة معناتها. Voilà، دورها au besoin للضوء، معناتها تتحكم فيه l'espace. Pourtant راهو كي تجي تشوف نحكيو على مترو 20 والا حتى مترو عرض هكا هو، mais ال rallonge هذيك تتحكم فيها كيما تحب suivant انت وال besoin نتاعك. هنا نحكيوش على مراية fixe، نحطوها posée، donc نستحقوها suivant احنا كيفاش باش ندوروا l'orientation et cetera. نشوفوا الصورة المواليه. Donc انا توا قاعدة نمشي للبرتمانات اكثر. هنا معناتها حتى كي يبدا عندك برتمان، ماذا بيك تخدم له معناتها meuble sur mesure باش on optimise، و en même temps كيما تشوف نقعدوا ديما في les tendances حتى في ال choix de couleurs. هذاك باش نقول لك، كنت باش نسالك على الالوان. تو اليوم les tendances ماشيين اكثر الفواتح، les grises، les beiges. هنا ما عادش تشوف الالوان الغامقه وما عادش تشوف الالوان l'imposante. معناتها كان حاجتك تحب انت مغرومه بلون، اعملوا يا اما في tout ce qui linge de maison exemple هذاك، خاطر تنجم تبدل au fur et à mesure suivant ال choix نتاعك، والا زاده حتى suivant les tendances. Par contre كي باش تحط meuble انت sur mesure وباش t'investis في ال meuble، ما تنجمش انت بعد 3 4 سنين تقول يا ما عادش tendance باش نبدل. ماهيش سهلة التبديله، que ce soit نحكيو فلوس والا. حتى وقت. معناتها يتطلب l'investissement هذاك، يتطلب برشا معناتها que ce soit حيوط، que ce soit meuble، يطلب intervention كبيره. معناتها مش كيما تبدل les accessoires، تبدل les accessoires. توا تبارك الله ولينا نعملوا، ما نعرفش انا، حتى les lampes de chevet ولات، les coussins انواع واشكال، الشمع، فما الورد، les vases، معناتها فما beaucoup d'accessoires الحقيقه، يبدل يعني يعطي du peps لل بالضبط. déjà نشوفوا احنا حتى هنا مثلا عندك dressing من شيره، ال coiffeuse من شيره، وفي وسطها فما séparation، فما ال miroir نتاع ال coiffeuse، en même temps فما séparation اللي هما des niches اللي هما باش يكونوا fonctionnels، les niches معناتها تحط فيه rangement، mais ال rangement اللي تحب تشوفه تخليه apparent، معناتها يظهر يزين و en même temps يبدا fonctionnel. مثلا عندك que ce soit كتب، حاجات décoratives، parfum، تحب حاجات يكونوا مزيانين en même temps fonctionnels، استعمال. voilà، à portée de main معناتها. donc ما يبداش الكل mastoc، يبدا تشوف حاجة مزيانه و en même temps c'est la tendance، ال mélange زاد، le fait اللي احنا on associe اللوح مع مثلا tout ce qui est aluminium noir mat، تراك l'encadrement en noir، هذوما كلهم حاجات توا c'est vrai que tendance، mais c'est حاجة تقعد. حاجة تقعد. مش تحب تزين، تنجم تعمل un motif في الحيط، تنجم بال papier peint. OK، papier peint نهار اللي تقلق منه ساهل، ساهل تنحي وتبدل papier peint اخر والا تدهن peinture اخرى. donc ما تقلقش منها، وحتى كي تقلق منها ما عندكش مشكل، ما عندكش investissement كبير، que ce soit في الوقت والا في ال choix. نشوفوا l'exemple الموالي اللي هو باقي. انا قاعدة نمشي اكثر للبرتمانات، على خاطر surtout ديما مشكلة البرتمانات، حتى في برتمان وما عندكش بلاصة لل dressing، ما عندكش بلاصة لل rangement، on peut aménager هاك l'espace نتاع ال tête de lit اللي حكينا عليها. ماذا بينا tête de lit، الحيط الكل هذاك on l'aménage، on le décore كيما حكينا. هنا نجموا حتى نخدموا على ال rangement بال décoration، بالاضاءة اللي تزيد ampleur لل tête de lit، ب les accessoires الكل. هنا نشوفوا كيفاش الكل harmonieux. donc هنا على اليمين وعلى اليسار هذاك الكل راهو بيبان، فيه تعليق، فيه étagère ات الفوق، الحاجات اللي مش كل يوم باش تستعملهم تنجم تحطهم، ما يكونوش accessibles كل يوم mais تستحق لهم quand même، تربح هكا الحيط اللي الفوق وتشوفها كيفاش des niches، قجرات، فما tout ce qu'il faut بالنسبة لبيت نوم صغيره. و en même temps نشوفوا la tendance، les couleurs، le choix de couleurs، les textures، les matériaux اللي قاعدين نستعملوا فيهم اليوم اللي هما tendance، من غير ما تحس تقول اه لا، عندي برتمان صغير وبيت صغيره، donc الله غالب ما نجمش نحط برشا حاجات والا ما نجمش نتبع ال tendance، ناخذ juste بيت صغيرة وكاهو. voilà، donc idéalement، معناتها pour conclure، idéalement نعملوا meuble sur mesure كان عندنا espace ضيق، وكان حتى espace كبير ماذا بينا باش نخرجوا من l'ordinaire، او كان نعملوا لمسات بين الاضاءه، بين les interventions في الحيط، و principalement في الحيط نتاع tête de lit، وبين ال rangement اللي يكون نخرجوا شوية من المعتاد. نعم، شكرا لك، يعطيك الصحة نرجس زغديدي على حضوركم معنا، على المعلومات القيمة بالطبيعة والافكار المتنوعة والجديده كالعاده، وان شاء الله تكون حاضره معنا الاسبوع الجاي إن شاء الله. بموضوع جديد ان شاء الله من خلال فقرتنا اللي تهتم بكل ما يهم الديكور والتزويق الداخلي.